Villagers in southern Lebanon have expressed their appreciation for the Chinese peacekeeping forces working with the United Nations interim forces in Lebanon. تجربتنا مع الكتيبة الصينية تجربة حلوة كتير ومتميزة بعلاقتنا بكل شيء. يعني نحن وياهم كانت العلاقة وكأنه منا وفينا بالتصريح العامي يعني. فالكتيبة الصينية الحقيقة إلها فضل كبير علينا بعد حرب تموز. قدموا كتير من الخدمات يعني بدءا من شطف الطريق. والله هو لك الشعور يعني مش للصينيين يعني بشكل خاص، إن في معاملة خاصة للصينيين لأنه تجاوبوا مع الناس هون أكثر شيء بمجال الطب، بالمساعدات الطبية، بالأدوية. الكتيبة الصينية العلاقة كتير ممتازة وأكثر من ممتازة. جيش مسالم، بحب يخدم، خدوم، ولا مرة دقينا الباب إلا ما لبى النداء. الصينية خاصة وكل الدول اللي ساهمت باليونيفيل في جنوب لبنان. طبيب صيني كل أسبوعيا يجي على المستوصف منشان يعالج الناس ويعطيهم أدوية. أهم من هيك إنه كمان ساعدت الأهالي المزارعين على فتح طرق زراعية. China has sent more than 7,000 peacekeepers to Lebanon since 2006, its 21st contingent to Lebanon, with a total of 410 peacekeepers, has been serving the UN mission since August 2022. So far, the Chinese peacekeepers have cleared more than 8,400 square meters of minefields, safely removed over 1,400 landmines, completed about 100 construction tasks with high standards, provided medical treatments to more than 3,000 UNIFIL personnel and local people, and held more than 20 cultural exchange activities, among other things.